لك كوميت ماما، شو قصتك من الصبح نازل اكل اكل اكل؟ والله يا ماما مالل وضايق خلقي، وخلودة ما عم يرضى يلعب معي، بدي اتفشش بالاكل. والله معك حق. ولا خلودة، ليش ما عم تلعب مع اخوك؟ ايش على طول بدي العب معه، على طول مالل وضايق خلقه، شو اعمل له؟ لا خلودة، هذا ما له غيرك، هذا اخوك الوحيد، معقول ما بتلعب معه؟ احكي لك كلمة daddy. العب معه شوي، والله انا تعبت، صار لي ساعة انا عم بلعب معه. شو بيعرفني؟ شفتي ماما كيف ما عم يرضى يلعب معي؟ مشان هيك عم بتفشش بالاكل انا. خالد، هلا بدك تقوم تلعب مع اخوك، يلا. قوم العب لك معه شوي. لا ما بدي. ماشي الحال يا خلودة، ماشي الحال. يا ترى خلودة كتب وظايفه ولا لسه؟ خليني اروح شوفه. انت هون خالد؟ نعم ماما. كتبت وظايفة؟ ماما بكير، لسه من شوي اجيت من المدرسة. لسه بكير؟ ايه بكير. بقول لك العب مع اخوك ما بدك، قوم اكتب وظايفك ما بدك، بدك تضلك على التابلت؟ ايه بدي ضل. والله لازم لاقي لك حل، انا بفرجيك. ماشي. يا ربي منه لهالخلودة، كتير كتير عم يعذبني، أنا لازم أحكي مع daddy يلاقي حل معه. ماشي، لازم نلاقي حل لهالولد، العمى ما فيه ترباية بالمرة، لازم عقاب. شو بدي اعمل له؟ انا والله داخل لسه كل مرة بدي بركض وراه بركض، خلص اركضي انت هالمرة، ربي انت مو انت كمان، شو بس انا؟ طيب ماشي، انا رح لاقي شي دوبارة لإله وشي قصة، شي هيك عقاب مرتب عاقبه فيه، انا بفرجي. ايه معلش يلا شوفي انت. ماشي بس daddy كيف ما رح عاقبه بدك تقبل. مو مشكلة. شو ما كان العقاب بدك تقبل. عاقبي. خليني روح فكر. يلا. يا ربي كيف بدي اعاقبه لهالولد؟ كيف بدي اعاقبه لخلودة؟ فكري يا رانو فكري. خطرت لي فكرة، مالي غير اتصل بصديقتي واطلب منها انها تساعدني. خليني دق لها. وهي عم برن. الو، كيفك تقبشيني؟ ليه بخير تقبشيني، طالبتك بخدمة، مالي غيرك تساعديني فيها. الله يجعلك بخير يا رب. لك هذا ابني خلودة عم يعذبني كتير وبدي عاقبه، ومالي غيرك تساعديني اني عاقبه. هاد يا ستي بدي منك تقولي لبناتك يطلقوا عليه احكام وهو بده ينفذها، وخليهم لبناتك ينقوا طلبات كتير صعبة هو ينفذها. هذا رح يكون عقابه لخلودة، والله لحتى يتضايق ولحتى يبكي بكي، لانه هو اكره ما عليه ينفذ احكام البنات. يعني وافقتي؟ طيب ماشي، معناها انا بانتظارك تستني عم يطلقوا الاحكام وتبعتي لي اياهم. يلا بانتظارك، الله معك، مع السلامة. انا بفرجيك يا خلودة، والله لخليك تندم على الساعة اللي عذبتني فيها. ريماسو ايناسو احزروا شو اليوم جايبت لكم شي رح تنبسطوا عليه كتير كتير كتير. احزروا شو هو. رح تتحكموا بخلودة. متحمسين؟ ماما شو السبب خلودة كتير كويس؟ صح يا بنات، هو خلودة كتير كويس، بس لأنه بلشت المدرسة وما بقى يروح على المدرسة وما عم يحفظ دروسه ولا يكتب وظايفه. شوفوا ريماسو عم تحفظ، عم تدرس، مو مثلك يا خلودة. عشان هالسبب كتير كتير عم بعذب أمه. فأمه اتصلت علي وقالت لي خلي بناتك يتحكموا بخلودة. يا حرام يا خلودة، شو رح يصير فيك هلأ؟ جاهزين للأحكام يا بنات؟ أنا رح أعطيك أحكام كتير صعبة. يا حرام يا ويلك يا خلودة من بناتي. يلا خليكن مع الأحكام. مين أول حكم رح يعطي، ريماسو ولا إيناسو؟ حجر ورقة مقص. okay. برافو، ريماس رح تعطي أول حكم لخلودة. يلا خليكن مع أول حكم. والله طولت، معقول لهلا ما صورتهم؟ ليكو التليفون عم برن. ليك بعتتهم، بعتت الأحكام وبعتت الطلبات. أنا بفرجيك يا خلودة. يا daddy يا daddy، عرفت كيف بدي أعاقب خلودة. حكيت مع رفيقتي وقلت لها تطلب من بناتها يطلبوا أوامر شريرة من خلودة، وهو بده ينفذها غصب عن راسه. رح. ينفذها؟ مو على كيفه daddy، انا وياك بدنا نجبره ينفذها، هذا عقابه. هيك قلت؟ ايه لسه على طول بنحبسه، شو بيعرفني هالمرة بده يكون عقاب غير شكل. يلا امشي. يلا قوم. يلا يلا ساعد. ان شاء الله فكرك هيك حنمرق لك اياها انا و daddy. شو قصدك يعني؟ جايك عقاب غير شكل، فهمان؟ عقاب شو هو يعني؟ هلا بتشوف، قوم عود على حيلك لشوف، عود. وينك daddy؟ شكرا. تفضل خلود، اسمع اول امر ونفذه، يلا. ماما هدول هلا بيطلبوا مني طلبات شريرة، يلا يا ماما الله خليكي. لا هاد عقابك خلودة انه ما سمعت الكلمة، يلا اسمع اول امر مشان ننفذه، يلا. ماما اول حكم رح اعطيه لخلودة انه احط مكياج. رح يحط مكياج، بس المكياج للبنات يا ريماس. لا. يا خلودة، هاي أول حكم، شوفوا شوفوا ما أصعبه، لازم يحط مكياج مثل البنات. يلا خليكن مع تنفيذ أول حكم. والله أصلا ما حدا طلع من قدك غيره. يلا عود لشوف، يلا عود. لا daddy قعدوا لشوف، يلا عود. اجت المراية وال make up، هي make up كمان. يلا خلودة، بعرف انه ما بتعرف تتمكياج، بس انا بقول لك حط اول شي foundation، يلا من هاد. daddy خد لي اياه لهذا. تعال كوكي. يلا خالد انا بانتظارك، يلا. تروح اخوك عم يتمكياج. طبعا مثل ما شايفين خلودة كتير متضايق، مبين عليه كتير. وشك ورجينا. خلودة كيف انت كأنك عم تدهن painting. هلا انت هلا كل وشك هلا مسح كل وشك. الريحة مو حلوة. مو حلوة الريحة؟ طب تعال لك انا بساعدك، ارفع وشك. ارفع وشك. على طول بتشوفك سوي هيك. بعد ما حطينا ال foundation على وش خلودة جنني الله وكيلكم. هلا بدنا نحط خلودة الايلاينر، يلا انت حطه. اخ شو والله. ايلاينر يعني حط هيك شقفة هون وشقفة هون. okay. طب انا بحط لك، تعال. الله يهديكم على هالطلب الصعب، شو هاد؟ عم سوي بنت. لا. ورجيني. ايلاينر، خلص خلص غطي غطي، يلا هلا اخر شيء خلودة. لا لا. طبعا يا هدي العقاب تبعي كان كثير كثير مؤلم لخلودة، ما له حابب يتمكيج. تعالي تعال نورجي ل daddy. قوم يلا، مو ما بدك تسمع الكلمة وتعذبنا؟ هيك بده يصير فيك. لك لساتنا بأول طلب وأول أوامر يا حبيبي عليك، شو خليت لبعدين؟ هذا مكياجه. يعني هو شفت شو عمل بحاله؟ شو؟ روح غسل يلا وجهز حالك للأمر اللي بعده، يلا يلا. والله اللي ما بده يسمع كلمة أهله هيك بده يصير فيه. جاهز للحكم يلي بعده؟ عطيه daddy عطيه. شفتوا خلودة يا بنات على المكياج؟ كتير كتير شكله بيضحك يا حرام، بيستاهل لأنه ما عم يدرس. صح، الحمرا وال eye shadow شو ساوى بحاله والمسكرة، يا حرام يا خلودة. شو صار هون؟ هون عندكم قيسو دخل على الخط بده يشارك بالتصوير. يلا رح نعطي هلا الحكم الثاني لإيناسو. إيناسو شو رح تعطيه خلودة حكم؟ لازم خلودة بيلبس إشاب إيه كعك كبير أو يطلع لبرا. لازم خلودة يلبس إشاب ويلبس كعب عالي ويطلع على الشارع يتفتر. هذا أقوى تحدي. ياي بس كتير عيب يلبس حجاب هو صبي. لا. يا الله مش عيب. يلا يا خلودة يتعلم. نفذ تاني حكم. جيب شورت وكعب ولحشة لخلودة. وهيك كيف زعلان. كعب، يلا خلودة، هي كعب وهي شورت. أول شي البس الشورت. يلا بتعرف شو رح جبت لك إياه بالحركة السحرية. 1 2 3. خلودة حاولنا نروقه ونفهمه إنه هذا عقاب، يعني هو ما له بنت صح؟ لا هو ما له بنت، هو أبدا ما له بنت، بس عقاب. بنات طلبوا منه كلهم شغلات بناتيه صح؟ طبعا. على حظك كلياتهم بنات، ما في ولا صبي يطلب منه. بكره انت بدك تعاقبهم وتطلب منهم شغلات صبيانية. صحيح، بكره خلوده تنتقم منهم وتطلب منهم شغلات صبيانيه يعملوها. يلا البس الكعب لقلك، البس. شو هاد تحدي؟ اجباري خلودي، هذا عقاب. نسي انه هو ما كان عم يسمع كلمتنا، مفكرنا هيك عم نتبلى عليه. تعال حط اللحشه، تعال دادي شغلتك، لف له اياها هي مثل ليلى والذئب، يعني هيك اربط له يا ربط. يلا، وهي كعب مثل ما تفضلتي يا ست هي، ونص كم وشورت وبقيان. ليك هاد شو عم يعمل؟ لك انت ما في طلعه. دادي اربط له يا ربط. يلا تعال على الشارع. لا لا تضحكني. لا ما رح اضحك، انا عم بضحك علينا معصب. يلا يلا الى الشارع، الى الشارع. من هون من هون. هذا اصعب من انتقام. لك شو امشي. لا يلا بس هنيك، بس هلا شوي تمشي بدها. خالد، يا بابا هي امشي. شغلتها نص ثانية بس. إيه، بعدين اتركه وارجع قول ما عاد بدي. يلا خالد يلا، ما في حدا صح؟ ما في حدا، يلا اطلع، لا تخاف، لو في حدا ما انطلع. هو ما بده حدا يشوفه، ما افهم. تعال يلا روح. يلا اطلع. عند السيارة وارجع. انا اذا شافوه ما حيفهموا انه هذا تحدي، ما عم تعرف، ما عم يعرف يمشي فيه. يلا كبير عليك. يلا يلا طول يلا بالك روح خلودة. بس. خلودة خلودة انت قدها، انت قدها خلودة، يلا يلا خلودة. كثير اخذها جدية القصة. يلا ليك ليك رجع. ما رح يطلع ليفوت. يلا هات، يلا، برافو يلا. خلص برافو يلا. خلص يلا برافو برافو، ان شاء الله ما عاد يكون في تحديات بناتية يا رب. امشي فوت فوت. يلا يا خلودة يلا بعينك الله. هانت هانت، شو هلا الطلب انو؟ الثالث، يلا لنشوف. يا بنات يا بنات، شفتوا خلودة كيف شكله صار بالحجاب؟ بضحك. يا خلودة يا حرام يا حرام، عن جد أنا كتير كتير زعلت عليه. طيب خلونا هلا، زعلي. خلونا هلا مع تنفيذ الحكم الثالث لإيريماسو. سو هلا دورك بالحكم، شو رح تعطيه خلودة حكم؟ انه يكسر اغلى لعبة ليجو اللي عنده، اغلى واغلى هو اليوم اشتراها، خليه يكسرها. ياي لازم يكسر أغلى لعبة، أكتر لعبة هو بحبها؟ ليجو. يا حرام يا خلودة شو رح يصير فيك. يلا وهلا خليكن مع تنفيذ الحكم الثالث من ريماسو. ايه يلا المهم طلب بناتي صح؟ شو بده يكسر هلا؟ أكثر لعبة بحبها وأنا بعرف شو هي. شو؟ انطلاق على غرفة خلودة لشوف. يلا شحطوا شحطوا. قوم خالد قوم يلا قوم تعال تعال. قوم. الله يهديكم على هالطلبات يعني. لك متفننين متفننين بالشر مو طبيعي. انطلاق انطلاق على غرفة خلودة. يلا daddy. شو بدك تختار؟ لا وحاططها بالمكان ال safety افتحها يعني. بايدك بايدك. لا انا حطيته هون مو ال safety، عشان ما عشان المكان. يلا يكسر السفينة. يا بده يكسرها. بتعرف قديش ضل؟ بدك تطلعها اول، طلعها ورجيني اياها. بتتذكر قديش ضل عم يركب فيها؟ هو يركب فيها اسبوع. خلودة يلا كسرها يا عمري انا. شو هاد؟ تتذكر عملنا فيها فيديو بالنهار؟ بدك تكسرها بهي؟ ياي يا يا هيك ما بتنكسر خالد، احملها. احملها هيك وطقها. ايوه اعمل لها هيك حطها على ركبتك. لا هي وصلت. يلا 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 يلا. واحد اثنين. يا ان شاء الله تكوني مبسوطة يا العقاب يلي عاقبتي لخلودة، يلي انه اغلى شيء عنده يا حرام كسرها، كسرت له اياه. اي لعبة خلودة مشان تصدقونا ليكناها كسرناها ورح نكبها، ما رح نرجع نبنيها. ريماسو ايناسو، شفتوا لخلودة كيف كسر لعبته؟ يا حرام. طيب تخيلوا انتو، طيب تخيلوا انتو بتكسروا العابكم. ماما أنا شاطرة، أنا بروح المدرسة لسه كسر. أنا كمان شاطرة، بروح الروضة. إيه. والله معكن حق، يعني من هاي الناحية معكن حق، انتو شطورات وعم تسمعوا كلامي، ليش لحتى انه الواحد يعاقبكن؟ وأنا نروح المدرسة وأختي عم تروح الروضة وبدون بكي. برافو يا بنوتات. يلا خلونا هلا مع الحكم الرابع. يلا خلودة الحكم اللي بعده، شغل دادي، شغل شغل لنشوف شو الحكم يلي بعده. إيناسا صار دورك بالأحكام، شو رح تعطي خلودة حكم؟ ياكل ليمونة كتير كتير حامضة. ياكل ليمونة حامضة؟ ايه. يوي هلا بيصرصع صرصعة خلودة يا حرام. طيب خليكم مع تنفيذ الحكم. ليمونة كاملة، يلا منيح منيح، المهم ما في شغلة بنات صح؟ يا حرام يا خلودة، الله يعينك، بدك تاكل ليمونة قولي على عمتي. انت بتحب الليمون خلودة صح دادي؟ معلش اكل انا نص معه. قوم دادي ساعده، يلا بعيننا الله لانه عذبناه كثير. تعال نجرب، تعال تعال شرب شرب شرب. يلا لنجرب، تعالوا تعالوا، يلا دادي قطع قطع. شو دادي خلصت؟ وهي قشرنا الليمونة. خلودة بنصحك تحط عليها ملح، تطلع طيبة. شكله ما بيعرف، مو بحياته اكل ليمون. والله ما بدي اكل هذاك اللقمة اللي وقعت ما حتاكلها خلص. واحد اثنين. خليتيهم ياكلوا ليمونة. يلا خلودة يلا. المهم بدون هاي السكين. مستحيل. لا لا ليش مستحيل؟ ايوه البزر. املوا املوا البزر. هاي مامي. ماما هذا العقاب لإلك مو لكم. هي يلا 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 حطها بتمك دادي، استنى لما تطعمي اياها لخلودة. خالد اخر شي بتبزقها يعني عادي. ايه اخر شيء، يلا حطها بس هيك كلها. يلا كل كل كل. ليك انا شو دخلني، هذا العقاب يا خلودة مو لإلي. ليش عم تطعموني إلي الليمونة؟ بس والله شكلها طيبة، خليني دوق. ها؟ والله اكلها ولا رمشة عينه. يلا دادي يلا نسمع الحكم يلي بعده بس خلودة. إيماسو صار دورك بالحكم الخامس، شو رح تعطي خلودة حكم؟ راح أعطيه أنا يرقص الريبوت. يرقص مثل رقصة الريبوت؟ إيه كيف هاي؟ صح. كيف هاي إيناسو، أنت بتعرفي هاي الرقصة؟ أكيد ماما بعرفها. شو رأيك خلودة؟ سهلة. أنت شاطر ترقص مثل الروبوت. يلا قوم ورجينا مواهبك، قوم قوم قوم، يلا يلا خلودة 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 خلودة، يلا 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 ورجيهم كيف ترقص روبوت. يلا 1 2 3. خلودة انت بالعادة بتعملها اكثر احسن من هيك، بالعادة بتعملها احسن من هيك، انت على طول بتورجيني الروبوت كيف بيمشي. هلا هو عم يتحرك مثل الروبوت، بس انا اصلا ما بعرف يعني رقصة الروبوت، الروبوت له رقصة. حكم يلي بعده، يلا خلودة هالمرة. يلا إيناسو صار دورك، شو رح تعطي خلودة حكم؟ ياكل شوكولاتة ايديه مربوطين. يا حرام كيف هيك؟ بس ما رح يحسن هيك ياكل شوكولاتة وايديه مربوطين يا سوسو. لازم لازم ياكل. ياي هلا رح يتعبى كل وجهه، هلا رح يتعبى كل وجهه شوكولاتة. ايه تاني مرة يرد على امه. برافو إيناسو. طيب خليكن مع تنفيذ الحكم. انا يلا يلا خلودة يلا يلا اربط له ايديه لخلودة. خليني طلع الشوكولا. خالد ربطت حالك، تعال شوف شو هذا يربط كمان. اربطه اربطه، تعال خلودة. وهي شوكولا نوتيلا مثل ما طلبت. نفتحها، افتحها دادي لإلك لحتى نحط له بصحن. انت بتعرف هن شو قصدهم من هذا العقاب؟ خلودة بس ياكل نوتيلا وايديه مربوطة رح يوسخ كل وشه. يعني هذا عقابك، يتوسخ وشك وانت عم تاكل نوتيلا. يلا تعالوا لنشوف خلودة، يلا يلا لنشوف عود. ما في عود، خليه هو على الواقف، تعال. يلا على الواقف، يلا. يلا. يلا كل نوتيلا كلها، يلا. ما عم يلوث حاله. لا لوث حاله، ما عليك. لوث حالك حالك. ايه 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 ايه، ليش بتخاف؟ ليش بتلعب ها؟ هذا بيبتعد عن كل شيء. والله ليش بتخاف؟ ليش؟ يلا وصل. اصلا انا ما بعرف ليش عم شجعه، هذا كل اللي عم نعمله هو عقاب. يلا قوم خلودة. لانه كان قليل ادب معنا اليوم. يلا اخر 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 عقاب، يلا خذ. يلا اخر عقاب، اسمعوا لنشوف، يلا. يلا ايناسو، صار تنفيذ هلا دور اخر حكم. شو حابة تعطيه لخلودة اخر حكم؟ لازم خلودة ياكل شيبس مع الشوكولاتة. لازم ياكل الشيبس مع الشوكولاتة، بس ما طيبة هيك ريم ايناسو. لازم لازم لازم، أنا حرة، لأن هو ما كتب وظايفه وما رد على أمه، لازم هذا الحكي. يا حرام يا خلودة. طيب رح نترككم مع تنفيذ آخر حكم. لك شو بدك دادي؟ الشوكولا والشيبس مو طيبين. لا طيبين. مو طيبين، لا. ايه يلا آخر عقاب لخالد. دادي نحن عم ننسى ونحمسه، نحن نسينا انه عم نربيه، بيستاهل اللي عم بيصير فيه. والله طيبة شوكولا. يلا لنشوف. خليني اخذ افضل. لا بدك تاكلها مع الشوكولا، لا تغش. يلا يلا. شوكولا. يلا مو انت قلت طيبة وبتجنن. يلا كل كل. طيبة. شو؟ تعال. والله شو لازم تختاري شيء احقر من هيك، لانه خلودة حبوا لهذا العقاب. يي يي. هلا بصير معه التهاب امعاء. لا والله. هيك يا guys بنكون وصلنا لنهاية الفيديو وعاقبنا خلودة شر عقاب. عقودة شو بتحب تقول لهم؟ جايكون انا، جايكون. جايين الدور عم يقول لهم بده ينتقم. خلودة بدك تنتقم منهم؟ انتوا يا guys اذا حابين خلودة ينتقم اكتبولنا بالتعليقات، انتظروا الانتقام من خلودة، واكتبوا لنا شو بدنا، شو بدكم يانا نعمل فيهم.